عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله باذن الله. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. الناس اللي كيشوفوا القناة لاول مرة كنقول لكم تابوناو وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. هانتوما خوتي رافقنا وصيفط ولدي للرود، فطرتو، صيفطو للرود، فطرت انا، وغادي نبدا اخوتي الروينه. عندي هذا النهار شويه تماره في الدار. المهم غادي نشارك معكم اشنو غادي ندير. غادي نوجد الغدا ديالي وغادي نسيق وندك. المهم داكشي كدير المراه في الدار تماره اللي ما كتسالاش. نتمنى ان الفيديو يعجبكم وغادي نشارك معكم اخوتي داكشي اللي كتب الله كما هو، بلا زواق بلا نفاق. المهم اخوتي اليوم ان شاء الله نبدا. اول حاجه غادي نبدا بها هي الغدا. الغدا يا خوتي هو الاول. زقت شويه د الحمص في الليل، هانتوما كتشوفوا زقتو في الليل، ودابا غادي نفركو كما كتقول امي. ومعنا الفطور راهم فين كيعينوني، تنظن انهم بانوا ليكم ومازال لي عندي الروينه في الدار. المهم اول حاجه غنبدا بها هو الغدا. انا كيعجبني نبدا بالغدا هو الاول، نصب الغدا ونعجن وعاد نمشي نجمع الدار. ما كيجي حتى بالغدا ونصيب حتى كنكون ساليت. المهم انا هكا كندير. يلا خوتي هانتوما معايا، ونتمنى من الله ان الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب. وبسم الله خوتي على بركه الله. غادي نحط الزويف هنا، غادي نجبد الكسره ديالي الاولى وغنبدا. المهم بسم الله. حنا البنات كانت ملي كتبغي ديرو كانت كتفركو هكا. ندير لكم داكشي على حقو طريقه ان شاء الله باذن الله. وغنبقى اخوتي هكا كنقيب باش من كله يعني كنبقى نبرك عليه حتى كيتقسم في النص، وكنحيد له القشره ديالو. هانتو باش دغيا كيطيب وكيجي زوين يا البنات. هاد الدواز هذا كيجي واعر. هو كيشد اليد شويه، هذا الحمص هكا كيشد اليد، ولكن عندي غير شويه. كاينه واحد الطريقه اخرى انا نشاركها معكم الا بغيتو تجربوا بها، ولكن شويه كتضيع الحمص. كتجيني انا بحال هاد الطريقه هذه حسن، هذه ما كدير حتى حاجه صافي، يعني كتقشريه على خاطره ماشي مشكل. هذا غير دغيا كيتسوق. هانتوما كاين كتشد هاد الحكاكه هذه، يعني هادشي الا كنتي باغيه تزربي كتشديه بحال هكا وكتقاي البلاصه كيتفرق. ولكن هو شي وحدات كيضيعوا تيتقسموا. نوريكم كتشد مزال صوبوا هذه التيتو. ايوا خوتي انا غنشارك معكم الغديوه ديالي ان شاء الله باذن الله، ونتمنى الله انها تعجبكم. خصوصا الجاليه المغربيه خوتي كيحماقوا على هادشي التقليدي، كيبغيوه بزاف. مع خوتي راكم عارفين الماكله ديال الكوار، كيتوحشوا طاجنات المغاربه، كيتوحشوا كسكسو مغربي، الحريره هكا، الدواز، الرفيسه، يعني كلشي كامل كيتوحشوه. وحتى هما تبارك الله تما كيديروا كلشي، كيهضروا معانا والله العظيم كلشي تيقول لك كنديروا ماكلتنا كيقول لك ما كنبدلوهاش بحال اللي راه حنا في المغرب. مره الا داروا هكا شي حويجه شي طورطه ولا الاكل المغربي اخوتي راه صحي صحي، ما كايناش بحال الماكله المغربيه. كتلقى تبارك الله ما نقول لكمش. شوف طارت ليه بنات. هانتوما انا نقيتو مع الحمص ديالي. نتمنى ان نكون كيبان لكم مزيان. ها هو نقيتو مزيان حتى ما خليت فيه حتى حبه. شوفوا هانتوما شحال ديال القشور.
كاين اللي كيبغي يديرو هكاك صحيح ما يتعذبش معاه، ولكن انا كنفضلهم حيت ما غاديش غنديرو غير بوحديتو دواز، كنفضلو هكا مفرغ مفصص هكا كنفضلو كيجي زوين. دابا غنضرب له بزله وغنعطرو معاكم ان شاء الله باذن الله. المهم البنات دابا درت الحمص ديالي، درتو في ميها بارده، درتو في قربوطه، ما درت فيه حتى شي حاجه باش يغلى، ما غاديش نصفيه ما والو، غير درتو باش دغيا يطيب. وفي نفس الوقت كطلع له واحد شويه ديال الكشكوشه كنحيدها بالمغرفه صافي. المهم انا هنايا انا غنجمع له العطريه في هاد الطويوه هادي. عندي جوج مطيشات، وحده كبيره هكا وحده صغيره، وممكن ديروا غير وحده، ممكن ديروا مطيشه ديال الطاسه يعني معلبه، ممكن ديروا معلقه وصافي. انا كنفضل ندير مطيشه قوق احسن حاجه، هادشي اللي كان. المهم انا غسلتها مزيان وغادي نحكها جوج مطيشات هكا. المهم خوتي انا كنشارك معاكم، انا هكا لقيت امي كديرو وكيعجبني صراحه، الله كيجي زوين وصافي. يعني هذه الطريقه هذه زوينه، ماشي ما كنديروش القزبور والثومه وديك الشيء، ماشي بحال الحمص اللي كنديرو مع الدواره ولا مع الكرعين. هذوك كيحتاج ضروري القزبور والثومه، وكيحتاج الكمون يكون مطحون على اليد البلدي باش كيجي زوين. هذا لا. صافي غادي نصوب هادي عاوتاني. والقطنيه البنات راه زوينه صراحه الله، خصوصا دابا بدا تيبرد الحال ولينا كنرجعوا ليها. وانا عزيزه عليا مره خصني نديرها 2 مرات في السيمانه 3. عندك اللوبيا والحمص والبصاره عزيزه عليا. العدس شويه، واخا العدس البنات انا صراحه الله صراحني بزاف على حساب فقر الدم، ولكن واخا هكاك كنطيبوش بزاف، كنطيبو مره ما تيعجبنيش مع الاسف. بسم الله هاد المعدس واخا غسلته. المهم انا نقطع خوتي شويه المعدنوس. شوفوا انا راه ما غنجبد لا كراده لا والو، نكثر عليا في الماعن، غندير نصيب اللي كنصب ملي كنكون بوحدي. هادي كنجبد القطاعه اخوتي الا كانت شي حاجه ضروريه. قالت لي اسماء ما تبقيش تقولي الكراده انا مازال معاكم. صافي قطعت شويه د المعدنوس هكا رقيق وصافي. دابا غناخذ واحد 2 بصيلات ها هما منقياهم ناضين، غادي نقطعهم رقيقين عرفتو ما كيبانوش رقاق بزاف، غنقطعهم البنات. ودابا يا البنات غادي ندير العطريه، غادي ندير في العطريه غادي ندير غير شويه ديال الابزار هكا صافي، شويه ديال البركه معلقه صغيره. غادي ندير الفلفله حمراء صافي خوتي، وغادي ندير شويه ديال الخرقوم. ندير غير شويه راس المعلقه. الخرقوم ما كيجيش زوين في القطنيه، ما تكثروش منه، ديروا غير شويه يعني على حسب هكايا تيطلق اللون كيطلق المذاق بجوج. وصافي ندير مليحه يدي طليطات بهذا الخرقوم. يا البنات يا البنات
ندير مليحه صافي. البنات خليها كيف وغادي ندير شويه السكينجبير، غندير غير رويس المعلقه ماشي بزاف، يعني غير شويه ديال السكينجبير. صافي خوتي هادشي اللي كاين في العطريه. ما غاديش نديرو الكمون كما، وشويه ديال زيت الزيتون ضروري باش كتطلق لنا اللذه. وصافي دابا غادي نمشي نديرها على داك الحمص ونقفل عليه. صافي هادشي اللي كاين اخوتي. ايوا ندوزو للميناج. خلي غير نجففها، ولكن نخليها هي الاخرى. الغدا راه غادي يطيب، غنمشي نجمع الدار هي الاولى. هانتوما راه هنايا لابابا جمعتو كامل صافي، ما بقى لينا ما هنا لا والو. غنخليهم غير يقطروا شي شويه البنات. هانتوما خلينا يقطروا شي شويه على ما نجمع الدار. وعاد ردتهم لبلاصتهم وصافي. ديك الساعات نضرب شي تسيقي لهاد الكوزينه وندير شليطه والغدا ديالي واجد. المهم دابا غادي نمشي نجمع الدار البنات، مازال عندي مرونه. المهم البنات دابا غادي نجمع هاد الصالون، راه عندي مرون. وعاد ندوز للبيوت الاخرين. راه يوسف راكم عارفين الدراري الصغار ما كنخليش يخرج للزنقه، كنخليه اللي بغا يديرو في الدار كنقول ماشي مشكل. المهم نشوف معاكم الفيديو ضروري ولا شعل الضو هكا حسن واقيلا. صافي مزيان. يلا هانتوما معايا. اول حاجه غنبدا بها غنمسح هاد هذا الاول.
حتى انا جمعته وساليته، ما بقى ليا فيه والو اصلا. ما عنديش البنات فيه الفراش. كما كنتو كتعرفوا الدار الاخرى كانت صغيره على هذه، كان عندي فيها بيت النعاس والسيجور والصالون والكوزينه والحمام وداكشي. المهم هاد البيت هذا انا دايره فيه هنايا غير هاد الطليقات هادو، يعني كما كتشوفوا ها هما. هنايا حاطه لولدي واحد الطبيله صغيره، هنا تيحفظ، هنا تيلعب. تما في داك الكريطان راني جامعه له اللعاب ديالو. المهم جامعه له هنايا اللعاب ديالو كيجبدهم كيلعب بهم، حيت ما كنخليش يخرج للزنقه وصافي. وهنايا دايره له واحد البونجه هنايا علاش كينعس وصافي. هادشي اللي كاين وصافي. شطبته هو راه كان جالس كي هنايا كيراجع. المهم مره كيرسم مره تيكتب، من كل مره وكيفاش. شوفوا راه حاط تيو حداه، هذا اللبسه راه عارف. لا خوتي ما كنضربوش، مره كنهدد عليه وصافي. المهم بنات، قلت لكم المشكل اللي وقع ليا ملي مشيت فصلت الطلامط. دابا جلست باش نهضر معكم. ملي مشيت فصلت الطلامط شنو وقع ليا؟ درت الطلامط على حساب الصالون الاخر. كانوا عندي جوج مشروكين في جوج مشروكين، وحده درتها بوحديتها. واخا كان عندي الصالون كبير عارفه راسي كنرحل كندير غير 5 صافي ما كنفوتهمش. ملي جيت لهنا لقيت غير وحده اللي مشروكه، يعني جايين مشروكين والاخرين جايين مفروقين. ايوا بحال هكايا هانتوما، هذه طويله ولكن هادو جايين قصارين صافي. دابا شنو خصني ندير؟ الطلميطه الجديده خصني نديها ونزيد فيها الثوب ونقسمها، وانا مازال ما فرشتهاش. مشيت درت الريدو كبير يا البنات على حساب السرجم. داك السرجم كان عندي كبير ويعني والريدو خصو يجي من الطرف حتى للطرف، ودرته على حسابه. ويعني وطاح عليا شويه غالي، ولكن ملي جيت لهنا لقيت السرجم صغير، ولكن واخا هكا كيصلاح له، ولكن خاصني جوج ديال الريدويات ماشي غير واحد. فما درتوش، يعني تقريبا داك الفلوس اللي خسرت وداكشي كامل مشى لي فالصو. هذا هو حاله الكرا. باش انا كنفضل الانسان حتى يدير دارو عادي يفرش ويدير الحوايج اللي باغي يديرهم في الدار. الا ما كانش عندك دار كدير غير الضروريات. مهم دابا انا الريدو خصني حتى نولي نشوف، ما لقيتش بحال داك الثوب، خصني عاد نشوف الثوب نفس الثوب باش نديرو السرجم الاخر. والطلميطه خصني نزيد فيها الثوب، وإلا سهل الله ان شاء الله باذن الله ويسر ربي الامور، ديك الساعه هاد الطلميطات هادو ردهم لداك البيت وناخذ شي طبيلات غير عاديين ونبقى ناكل تما. اما السيجور البنات ما نفرشوش، ما نقربش ليه، لان خوتي عاوتاني نمشي نرحل وطيحي في شي دار صغيره. هانتوما السيجور خاوي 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 كيصفر، نمشي نرحل ونطيح في شي دار صغيره نصدق عاوتاني فين غديري داك الفراش. وخصك ضروري الدار كبيره، وهنايا ما يمكنلكش ديري الطبالي، خصك ديري الفوتوي، يعني مشكله وصافي. المهم ان شاء الله الا كتب الله غنقادي داك البيت ندير له واحد 3 طبيلات وصافي لا غير. المهم بقى لي البنات بيت النعاس غندخل نجمعو وعاد نكمل التشطيبه وعاد نسيق. يلا تهلاو فراسكم. راني ساليت والغدا ديالي راه طاب، بقات لي غير الشلاضه. ولكن اسماء عيطات لي غادي يجيو عندها الضياف، قالت لي نجي عندها دابا نعاونها. كيجيو الناس يعزوها في داك الولد اللي مات الله يرحمه ويوسع عليه. ايوا صافي خوتي نقلب لكم الكاميرا تشوفوا الغدا. خوتي هذا هو الحمص ديالي راه وجد تبارك الله جا غزال، راني دقتو. ايوا تنرجع عاد ما عرفتش واش ندير لكم النهايه ولا لا. المهم كوزينه هانتوما جمعتها كلشي راه هو هذاك كلشي قديتو.